بسم الله الرحمن الرحيم. هاي النجف الأشرف 2020 يوم السبت، تصعيد ضمنا مع أهل الناصرية الأبطال، وهاي منتصرين ومؤيدين منتصرين، وأول يوم تصعيد من محافظة النجف الأشرف، هاي أول يوم باعوا الأبطال، أبطال النجف. ونحرق ونرجع سلمية، ونحرق ونرجع سلمية، نحرق نرجع سلمية.